السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة وبأحسن الأحوال. اليوم جيتكم بواحد الكيك اللي كيجي رائع بمذاق البرتقال وواحد الصلصة اللي كتجي رائعة جدا. بقاو معايا حتى الاخر ديال la vidéo باش تكتشفوا الطريقة والمقادير، وفرجة ممتعة للجميع. انا ندوزو المقادير بسم الله على بركة الله. عندي 3 البيضات، قشور ديال الليمون او البرتقال، عندي واحد 3 ديال الشاسي ديال الخميره، وحده ديال نكهة زهره البرتقال كتجي رائعة جدا، كاس ديال السنيده معامرش، ما كنديروش انا عامر بزاف، المهم كنقص شوية الحلاوة، كاس ديال الزيت، كاس ديال عصير ديال الليمون او البرتقال. صافي هنايا ضفت 3 البيضات، راه تقطع ليا المقطع، 3 البيضات مع كاس ديال السكر سنيده، غنضربهم مزيان. ملي ضربتهم غنبدا نضيف عليهم الزيت شوية بشوية. هاد الكيك كيجي رائع بالمذاق ديال البرتقال، كيجي رائع، يعني غير استغلوا الفرصة ديال هاد الوقيته هادي، كيكون البرتقال موجود في السوق، يمكننا نحضروا بها كوصفات. انا بعد ما ضربت الزيت، السكر سنيده، البيض، غنضيف عليه داك الكاس ديال البرتقال، عصير البرتقال مع التطراب حتى يندمجوا لينا العناصر كلها. غنضيف القشور ديال البرتقال حتى هما كذلك، اللي كيعطي واحد النكهة اللي رائعة جدا. صافي والدقيق تنبقى نضيف شوية بشوية. كما كتعرفوا الكيك ما كتبغيش ديريها ثقيلة بزاف، كتكون خفيفة. الدقيق من بعد غنضيف 3 الخمارات، هنا كما كتشوفوا معايا غندوزو للصلصه اللي كنديروا، الصوص اللي كنديروا فوق الكيك ديالنا. هنايا عندي كاس ديال البرتقال عامر كبير، عندي 2 معلقات ديال السكر سنيده، انا اكتفيت غير ب2 معلقات، يمكن لكم تضيفوا حتى 3 المعلقات. عندي crème pâtissière غادي نضيف منها معلقه واحدة. صافي ونحرك الكل مزيان ونحطو على النار حتى تعقد لينا الكريمة، ونتلاقاو ان شاء الله. هنا كما كتشوفوا معايا، شوفوا الكيك ديالنا طاب وجا رائع، واحد التحميره فيه روعه، كيجي هشيش وخفيف بزاف بزاف. هنايا الصلصه ديالي كما كتشوفوا معايا، شوفوا القوام ديالها كيفاش كيجي. انا ضفتها وهي سخونة على الكيك، الكيك كان بارد، انا لا خليتها بردات غادا تعقد اكثر. كتجي رائعة هاد الصوص هادي، غير جربوها. وهنا بعد ما برد الكيك ديالي شوفوا كيفاش كيجي رائع. هذا هو الشكل النهائي ديالو، كيجي رائع. غير جربوا كما قلت لكم بالبرتقال، كيجي النكهة ديالو رائعة جدا. نتمنى يعجبكم الفيديو ديالي ويكون خفيف ظريف على قلوبكم. كنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف على الناس اللي دخلت عندي جديدة والناس اللي والمتتبعين اللي كانوا قبل. كنقول لكم شكرا لكم بزاف، لا القدام ولا الجداد، دار داركم، مرحبا بكم والف مرحبا. شكرا لكم على الدعم ديالكم، ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.